طيب هذا ايش تسوي؟ من قواعد الشرع أن الأمر إذا ضاق اتسع. يعني ما في مانع لها حق ما دام هذه ظروفها. وترى الواجب في الإسلام إن كل ما تحتاجه المرأة يوفر لها من غير تعب منها. يكفي يا أخي أن وصية النبي صلى الله عليه وسلم في أعظم جمع لأصحابه يكرر عليهم في حجة الوداع: استوصوا بالنساء خيرا. وتريد ترى هذا المعنى بعينك؟ انظر دواوين كل الحضارات كيف عاملوا المرأة، ثم اعطني ملة غير الإسلام جعلت أعظم الغايات وهي الجنة عند قدم امرأة. يا أخي هذا كتاب الله ينطق بيننا، مئات الآيات العجيبة والنداءات العظيمة ترسم لكل أنثى كيف تكون الحياة سعيدة. ذكرتني بنداء الله لأفضل نساء عرفتهم الدنيا. الله عز وجل يقول: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وهذه الآية عجيبة، لاحظ معي، الآية تنادي أمهات المؤمنين في أشرف الأزمنة وفي أفضل مجتمع، فإن احتجتي اطلبي ولا تخضعي بالقول، وإن تكلمت مع الرجال لا تليني، لأن هناك قلوب مريضة في كل زمن ولو كانت المرأة من أطهر النساء. ولو نظرنا للآية التي بعدها نرى أصلا عظيما معروفا عند كل مسلمة. قال الله عز وجل: وقرن في بيوتكن. وإذا أمر الله عز وجل أمهات المؤمنين بالقرار في البيوت فهو أمر لكل امرأة من باب أولى. ولذلك نهى الله سبحانه وتعالى النساء بعد الأمر بالقرار في البيوت فقال: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. فمن احتاجت للخروج من بيتها الله جل وعلا يحذرها وينهاها من أمر واحد فقط، وهو التخلف والجاهلية. التخلف والجاهلية؟ نعم، سمى الله جل وعلا التبرج تخلف وجاهلية ليبين حقيقة لكل أنثى ولتحذر كل أنثى. فالإخلال بالحجاب وإظهار الزينة أمام الرجال جاء فيها التحذير الشديد من النبي صلى الله عليه وسلم، بل سماهم النبي صلى الله عليه وسلم شر النساء. أبو معاذ، لو كررت عليك 3 كلمات مختلفة بمعنى واحد إيش حتفهم؟ راح أفهم إنه هذا المعنى مهم جدا، وراح أفهم كذلك أنك تبغى المعنى ذا عندي واضح ما فيه أي لبس. الله عز وجل قد ذكر لنا في ستر المرأة الحجاب والجلباب والخمار. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. وربي يقول: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.